الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد نكمل. أخذنا المتواتر الميكروفون هذا يسكرها يا شيخ، بق بس اللي عندك سكر يا شيخ. هذا طلع لي هناك، طلع لا من هنا. خلاص يا شيخ. بدأنا الحديث عن السند، والسند قد يكون متواترا وقد يكون أحادا. أخذنا المتواتر وبينا صورة من صور المتواتر، وقلت لكم فيها إمام المسجد. فلو جاء إنسان يعارض بعد ذلك، بعد ما حصلت عندك قطعا ويقينا أن الحادثة حصلت، وإذا بإنسان يقول لك لم تحصل، هنا لا تصدقه وتراه كاذبا. الثاني الأحاد يرد بطريق واحد، حدثنا فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا اسمه الغريب. أو شيخ الحل سمعه أو بطريقين، فيكون عن اثنين من الصحابة، ويكون سندا إلى الصحابي، فيكون بطريقين، سندا واحد إلى الصحابي وسندا آخر إلى صحابي آخر، فيكون بطريقين ويسمى العزيز. أو أكثر من اثنين ويسمى المشهور، لكنه لا يصل إلى درجة من يكمل المتواتر فقط. إذن الآحاد قد أنه يخطئ في حديثه، أما المتواتر لا يخطئ. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، رواه أكثر من 70 صحابيا. إذن أكيد النبي صلى الله عليه وسلم قاله. لكن إذا جاءنا حديث من طريق واحد، احتمال أحدهم زاد، احتمال أنقص، احتمال أخطأ، فاحتمال الخطأ موجود فيه. ولذلك نخرج بهذه النتيجة: المتواتر يوجب العلم والعمل. العلم يعني القطع، ليس معنى العلم أنك معلومة، لا، العلم هو القطع 100%، ويوجب ماذا؟ العمل. ومن المتواتر القرآن، فالقرآن كله متواتر وقراءاته متواترة. النوع الثاني الآحاد يوجب العمل، ما دام صح يوجب العمل. لكن هل يوجب العلم؟ فالجواب هو إن وجدت بعض القرائن نقلته إلى العلم، وإن تجرد عن القرائن فهو مما يوجب الظن. في الجانب العلمي يوجب الظن ولا يوجب ماذا؟ العلم، إلا عند وجود بعض القرائن التي تصرفه إلى العلم. هذا هو الراجح في مسألة الآحاد. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والآحاد وهو مقابل المتواتر، هو الذي يوجب العمل ولا يوجب العلم لاحتمال الخبر فيه، وينقسم إلى قسمين مرسل ومسند. فالمسند من اتصل إسناده بأن صرح برواته كلهم، والمرسل ما لم يتصل إسناده بأن أسقط بعض رواته، فإن كان من مراسيل غير الصحابة رضي الله عنهم فليس بحجة. خلاص أحسنت. كله خلاص. سأختار سندين من الأسانيد المشهورة في كتب السنة. السند الأول مثلا رواه البخاري عن عبد الله ابن يوسف. عبد الله بن يوسف من يقول؟ التنيسي عن مالك عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث الثاني مثلا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة، مثلا رواه
أحد تلاميذ أبي الزناد عن مثلا مالك عن أبي الزناد عن أبي هريرة إلى آخر الحديث، هذا متصل. فالبخاري تلميذ من؟ أقولوا عبد الله بن يوسف. عبد الله بن يوسف تلميذ مالك، ومالك تلميذ نافع، ونافع تلميذ ابن عمر. واضح هذه المسألة؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم حدث ابن عمر، وابن عمر حدث نافع، ونافع حدث مالك، ومالك حدث عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف حدث البخاري. سند متصل، والحديث مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أريده مرسلا، ماذا أصنع؟ نافع عن النبي صلى الله عليه وسلم، نمسح ابن عمر، فيرويه نافع عن النبي صلى الله عليه وسلم. مثلا هذا نريده مرسلا على طول، الأعرج عن من؟ عن النبي صلى الله عليه وسلم. واضح الآن ايش الفرق بين المسند والمرسل؟ طبعا المرسل عند الأصوليين والفقهاء معتبر عند عامتهم، أما عند المحدثين فلا، له شان آخر. تفضل شيخ. الآن يتكلم عن مرسل الصحابي، تفضل. قال فإن كان من مراسيل غير الصحابة رضي الله عنهم فليس بحجة، لاحتمال أن يكون الساقط مجروحا، إلا مراسيل سعيد بن المسيب من التابعين أسقط الصحابي وعزاها للنبي صلى الله عليه وسلم فهي حجة، فإنها فتشت أي فتش عنها ووجدت مسانيده أي رواها له الصحابي الذي أسقطه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهو في الغالب سببه أبو زوجته أبو هريرة رضي الله عنه. وهناك أيضا من التابعين من كانت أسانيده أو مراسيله قوية، مثل إبراهيم النخعي أيضا مراسيله قوية، وهناك مراسيل ضعيفة مثل مراسيل الحسن ومراسيل طاووس ومراسيل عطاء، فهذه كما قالوا عنها شبه الريح، فيختلف من تابعي إلى تابعي. وليست فقط سعيد بن المسيب، بل هناك مراسيل أخرى لبعض السلف، أظن ابن سيرين منهم، كانت قوية أيضا. نأتي إلى مرسل الصحابي. فكرة مرسل الصحابي أن يروي الصحابي شيئا عن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يحضره الصحابي. مثلا عائشة رضي الله عنها، الحديث في صحيح البخاري، قالت: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم، ثم حبب إليه الخلاء، فكان يخلو بغار حراء يتحنث فيه الليالي ذوات العدد. طيب، هل قد ولدت عائشة رضي الله عنها؟ لا، ما قد ولدت. مات النبي صلى الله عليه وسلم وعمر عائشة 18 سنة، يعني أنها ولدت بعد 5 سنوات من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، هنا عائشة تخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة في هذه المسألة، فعندي احتمالان، وهذا يسمى مرسل صحابي. فعندي احتمالان: إما أن عائشة روته عن صحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو روته عن النبي صلى الله عليه وسلم فقد أخبرها بذلك. أيضا ابن عباس مات النبي صلى الله عليه وسلم وعمره 13 سنة، يعني ولد بعد 10 سنوات من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، وما هاجر إلا متأخرا. ثم بعد ذلك كان يروي أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو لم يدرك هذه الأحداث. وغالب أحاديث ابن عباس والنعمان بن بشير وصغار الصحابة غالب أحاديثهم تعتبر مراسيل. لكن مرسل الصحابي لا يحتمل الأمرين: إما أن عن صحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو عن النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة، أخبره النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الحادثة، فلا تحتمل هذين. ولذلك قبلت مراسيل الصحابة. منها مثلا أبو هريرة رضي الله عنه قال: لا ربا إلا في النسيئة. فلما ردوا عليه ماذا قال؟ أخبرني بها الفضل. وما عزاها إلى النبي صلى الله عليه وسلم، في البداية عزاها النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: أخبرني بها الفضل، أي الفضل عن النبي صلى الله عليه وسلم. فيكون الصحابي يروي عن صحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم ثم يسقط الصحابي، وليس هذا من التدليس، إنما لأن المصطلح لم يستقر في عهد الصحابة رضوان الله عليهم، ولذلك مرسل الصحابي مقبول. تفضل. أما مراسيل الصحابة
قال أما مراسيل الصحابة بأن يأتي صحابي عن صحابي عن النبي صلى الله عليه وسلم فيسقط الثاني فحجة لأن الصحابة كلهم عدول. ومنها أيضا حديث أبي هريرة: من أصبح جنبا فلا صوم له ذلك اليوم، رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم. فلما سألوه قال: حدثني الفضل. بينما الحديث والقول الصحيح أنه إذا كان على جنابه وأذن الفجر أنه بعد أذان الفجر يغتسل ويصلي الصبح ويصوم بعد ذلك ولا بأس. نعم. قال: والعلامة بأن يقال حدثنا فلان عن فلان إلى آخره. تجدها خاصة أسانيدها بالزناد عن الأعرج، تجد ما يقول حدثني الأعرج، غالبا يقول أبو الزناد اللي هو عبد الله بن ذكوان يقول عن الأعرج، عن الأعرج. الأعرج ايش اسمه؟ ايش اسمه؟ لا، عبد الرحمن بن هرمز، عبد الرحمن بن هرمز. وأبو الزناد هو عبد الله بن ذكوان. فيأتي يقول أبو الزناد مثلا عن الأعرج عن أبي هريرة، هذه اسمها العنعنة. تفضل يا شيخ. تدخل على الإسناد، تدخل على الإسناد أي على حكمه، فيكون الحديث المروي بها في حكم المسند للمرسل لاتصال سنده الظاهر، وهذا هو الظاهر. نعم. وإذا قرأ الشيخ وغيره يسمعه يجوز للراوي أن يقول حدثني وأخبرني. إذا قرأ الشيخ، أنا أقرأ الآن وأنتم تسمعون، هذا ايش يعتبر؟ يجوز لك أن تقول أنت عندما تروي تقول حدثني، ويجوز أن تقول أخبرني. أيوة. وإن قرأه على الشيخ يقول أخبرني ولا يقول حدثني، نعم، لأنه لم يحدث، ومنهم من أجاز بحدثني. ويتوسع في مثل هذه المسائل في صيغ الأداء يتوسع فيها. نعم. وعليه عرف أهل الحديث بأن القصد الإعلام بالرواية عن الشيخ. نعم. وإن أجازه الشيخ من غير قراءة فيقول أجازني أو أخبرني إجازة. وأما القياس هذا في الإجازة، إما أن يقول أجازني أو أخبرني إجازة. نعم. طبعا لم تعرف في المتقدمين، عرفت فيما بعد المتأخرين كالدارقطني وغيره. نعم. انتهى من الخبر وقضية السند والمتن. الآن الدليل الرابع. نحن درسنا القرآن، السنة ومعها دلالة الألفاظ، ثم درسنا الإجماع قبل العشاء. الآن ندرس القياس، والقياس من أهم أبواب الأصول، ولذلك احرصوا على ضبطه ولا تكتفوا بما تسمعون في هذا الدرس، فهذا الدرس كلمات يسيرات، إنما أنت ارجع واقرأ واطلع على باب القياس. المؤلف اختصر باب القياس جدا. تفضل. قال: وأما القياس فهو رد الفرع إلى الأصل بعلة تجمعهما في الحكم، كقياس الرفض على البلوغ في الربا بجامع الطعام. أحسنت. الطعم بجامع الطعم. انتظر. نختصر على أنفسنا ونضع مثال، وهذا المثال سيوضح لك القياس. المثال هو أولا نضع أركان القياس. أركان القياس 4: أصل، وهذا الأصل له حكم، وهذا الحكم مبني على العلة، وأيضا نخرج في الأخير بالفرع. صار عندي كم؟ 4: أصل، والأصل لابد له من حكم، لأن الأصل مبني على القرآن والسنة، ثم مدار الأصل هذا على علة، ثم نأخذ من هذه العلة ونضع حكم ليش؟ الفرع. قال عندكم في الكتاب ماذا؟ كقياس الأرز على البر في الربا بجامع الطعم. طبعا على مذهب الشافعية هذه المسألة، على مذهب الشافعية. الأصل يا مشايخ شو؟ البر. الأصل هو البر، والدليل على البر قوله صلى الله عليه وسلم: البر بالبر، الذهب بالذهب، والفضة بالفضة، والبر بالبر، والشعير بالشعير، والتمر بالتمر، والملح بالملح، مثلا بمثل، ويدا بيد، سواء بسواء، فمن زاد واستزاد فقد أربى. أو قال: فإذا اختلفت الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. فهذا دليله، فدل على أنه يأخذ حكم ربا ليش؟ الفضل والنسيئة، هذا البر، ودليله الحديث.
طيب ما العلة في البر؟ قال الطعم، طعام يؤكل، الطعم. خلاص يا مشايخ. طيب ناتي بطعام آخر، فأتينا بالأرز، فنقيس الأرز على البر، نقيس الأرز على البر. هل ورد في الأرز حديث؟ هل ورد في آية؟ لا، لم يرد فيه نص، فيكون الأصل ورد فيه نص والفرع لم يرد فيه نص. فماذا نصنع؟ نلحق الفرع بالأصل في الحكم لعلة، نلحق الفرع على الأصل في الحكم لعلة، مثل الخمر والمخدرات. المخدرات في هذا الزمن والخمر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، الخمر ورد فيها نص، ايش الحكم؟ حرام. ايش العلة؟ الإسكار. المخدرات، بعض المخدرات يحصل فيها الإسكار. واضح يا مشايخ؟ طيب المخدرات حادثة جديدة ما جاتنا قبل كذا، فنلحقها بالأصل في الحكم للعلة. ايش يقول عندكم في الكتاب؟ كيف عرف القياس؟ قال هو رد الفرع، تابعوا معي السبورة، رد الفرع إلى الأصل بعلة تجمعهما في الحكم. فكانت أركان القياس 4: أصل، تحت رقم 4 فرع، 2 حكم، 3 علة. طبعا الترتيب هذا أرى أنه جيد في التفهيم فقط، ولا الترتيب في ترتيب آخر، أصل وفرع بعدين تحتها علة وحكم، فلا إشكال إن شاء الله تعالى. طيب إذن اتضح لنا أن الأصل لابد له من دليل، نص في القرآن والسنة، ثم تخرج من هذا الأصل بأمرين، بحكم، بعلة وحكم، ثم تخرج من هذا الأصل ثم يأتيك الفرع فتلحقه به. ولذلك خذوا هذه الرسمة، رسمة مهمة جدا لكم. الأصل فرعه العلة، والعلة فرعها، شوف نازلة تحت، فالعلة فرع عن الأصل، أصل للفرع. فهمتوا كلامي؟ اسمعوا معي. العلة هذه الذي أردت بهذه الرسمة، العلة فرع عن الأصل لأنها انطلقت من الأصل. النبي صلى الله عليه وسلم لما حرم البر دورنا لقينا الطعم. طبعا هذا مذهب الشافعية، ولا مذهب الحنابلة يرون بالكيل، واضح الآن؟ فالأصل العلة هي فرع من هذا الأصل، انبثقت وانطلقت منه ثم أثرت في الفرع، فنقول العلة فرع عن الأصل، أصل في الفرع. واضحة المسألة؟ طيب تفضل يا شيخ اقرأ. قالوا ينقسم إلى 3 أقسام: إلى قياس علة وقياس دلالة وقياس شبه. آتي بالإسكار. هذه العلة الموجبة إيش معنى الإسكار؟ أول شيء الخمر، يقولون الخمر مسكر، يذهب العقل. عرفت إيش معنى مسكر؟ معناه يذهب ليش؟ مذهب للعقل. وهذه العلة موجبة في تحريم الخمر، فهذا قياس علة. هذا قياس مدار قياس العلة والدلالة والشبه على ماذا؟ على العلة. الأصل والحكم والفرع ما لها دخل، الكلام كله في العلة. طيب أنا سأصنع لكم مثال يبسط عليكم الفرق بين القياس العلة والدلالة والشبه. في قياس العلة الإسكار. لماذا؟ لأنها هي الموجبة للحكم التحريم. في قياس الدلالة قالوا الشدة المطربة. ما هو الإسكار؟ لازم الإسكار. إيش اللي جعله يذهب عقله؟ الطرب والذي حصل له من شرب ليش؟ الخمر. فهي الشدة المطربة لليش؟ للخمر، أو فحصل بعدها الإسكار، فهي مقدمة لحصول ليش؟ ذهاب العقل اللي هو الإسكار. هذه اسمها قياس الدلالة. قياس الدلالة سأقسمه 3 أنواع. قياس الدلالة أقسمه 3 أنواع، مفروض سوينا على شكل جدول.
إما باللازم، فالإسكار لازمه الشدة المطربة، ولذلك تجد أن الخمر يقذف بالزبد مثل ما تشوفوا البيبسي وغيره فيها هذا الزبد، فهذا لكنها بشكل أقوى ومعه لذعة يجدها الإنسان على لسانه، ثم بعد ذلك يجد الشدة في بدايتها، ثم يتبعها ذهاب العقل. هذا باللازم. قياس الدلالة 3 أنواع: باللازم، بالحكم، بالأثر. فمثلا قياس الدلالة أريد أن أقيس المخدرات على الخمر بجامع التحريم، لأن بالحكم وش حكم الخمر؟ حرام، والمخدرات حرام، فأنا أقيس المخدرات على الخمر بجامع ماذا؟ الحكم التحريم. بالأثر كونه يفسد العقل، هذا أثر من آثار الخمر ولا لا؟ طيب أثر من آثار المخدرات؟ خلاص، هذا كله اسمه قياس الدلالة. طيب متى نلجأ إلى قياس الدلالة؟ عندما لا نستطيع الحصول على قياس العلة الموجبة للحكم، ما قدرت أذهب إلى قياس الدلالة، فإن كان باللازم فهو الشدة المطربة، وإن كان بالحكم مثل التحريم، وإن كان بالأثر مثل كون يفسد العقل، ثم أبنيه على أن كلها مدار هذه الثلاث ستجدها على الإسكار. أحيانا قد تفقدها ما تعرف تصوغها. أما القياس الرابع أو الثالث فهو قياس الشبه. إذن عندي قياس علة، قياس دلالة، الثالث قياس إيش؟ شبه. قياس الشبه ما أعرف العلة، ما أعرف العلة، ما أدري إيش هي العلة. يعني زي هذه المسألة الآن، ليش البر حرام؟ عشان طعم. ليش البر في ربا الفضل وربا النسيئة حرام؟ عشان طعم، عشان مكيل، عشان نحوزنه. هنا مسكر ذهب العقل، فذهاب العقل يجعله يرتكب الجرائم، لكن هنا عشان طعم، فهل هذا قياس علة؟ لا، هذا قياس دلالة ممكن، قياس شبه. عرفتوا؟ والشبه نوعان: شبه صوري وشبه حكمي. الشبه كم نوع؟ نوعان: شبه صوري وشبه حكمي. خلاص، هذه سندرسها إن شاء الله، ما بذكرها لكم الآن. لكن قياس الشبه هو أن أبحث فلا أجد علة واضحة، وإنما موهمة للعلة فافترضها. مثل أقيس النكاح على البيع، وش العلة الجامعة بين النكاح والبيع؟ العقد. فهل العقد علة أصلا ولا موهم للعلة؟ ما هو واضح. هذا هو. ولذلك لما ترجع كتب الفقه ستجد أنهم يقيسون النكاح على البيع، وأحيانا البيع على النكاح العلة الجامعة أن هذا عقد وهذا عقد. طيب وبعدين؟ ومع ذلك قياس الشبه معتبر. 50% أو أقول أكثر من 50% من المسائل الفقهية قياسها قياس شبه، وهو الغالب قياس الشبه في كتب الفقه الإسلامي، وليس قياس الدلالة فهو قليل، وقياس العلة وسط، أما الغالب فهو قياس الشبه. قياس الصوري عندما يقيسون مثلا المذي الذي يخرج من الإنسان، هل يلحق بالمني ولا يلحق بالبول؟ يلحق بأقربه صورة وهو البول. طيب وش وجهها؟ قال صورته قريبة من صورته. طيب هل هذا حكم؟ زي قياس العبد على الإنسان الحر أو على البهيمة، هذا قياس صوري. هل له وجه؟ لا، لكنهم اعتمدوه الفقهاء لأنهم لم يجدوا إلا هو. فلا نذهب إلى قياس الشبه إلا عند عدم وجود قياس العلة، فقياس العلة هو الأصل، ثم يأتي ينبني عليه قياس الدلالة وقياس الشبه. قياس الشبه، قياس الدلالة وقياس الشبه تلتقي في الحكم، تلتقي في الحكم، فيسمى قياس دلالة، وفي نفس اللحظة يسمى قياس إيش؟ شبه، لأنه شبه حكمي. لكن على كل حال الشبه قياس لم أستطع الحصول فيه على العلة، فآتي أقرب شيء في الذهن أنه يحتمل أنه علة، سواء كان على الشكل الصورة أو على الصورة أو على الحكم. هذا هو قياس الشبه، وذكرت لكم عليه مثال النكاح وقياس على ايش؟ البيع. وضحت هذه يا مشايخ؟ فهمتوها؟ عندنا قياس علة، قياس دلالة، قياس شبه. قياس الدلالة ترى قليل جدا ونادر يعتمدونها. لماذا؟ العلة موجودة، فإذا العلة موجودة فايش لما داعي يقول الشدة المطربة؟ لكن إذا ما استطعت الحصول عليها أعتمد على قياس الدلالة أو قياس الشبه. اقرأ يا شيخ.
قال القياس العلة ما كانت العلة فيه بعد امسح السبورة يا شيخ. بحيث لا يحسن عقلا تخلفه عنها القياس الضرب على التكليف للوالدين والتكليف بعلة الإيذاء. أيوة. لا، الله عز وجل يقول فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. لماذا لا تقول لوالديك أف؟ لأنها إيذاء، صح ولا لا؟ هذه الكلمة كلمة فيها إيذاء، فمناط العلة شو؟ الإيذاء. طب لو قام واحد وضرب والده، ضرب أمه وأباه، أشد، هذا قياس علة. إذن القياس العلة هنا بالإيذاء. طيب تفضل. قال وقياس الدلالة هو الاستدلال بأحد النظيرين على الآخر، وهو أن تكون العلة دالة على الحكم ولا تكون موجبة للحكم. الموجبة للحكم ما هي يا مشايخ؟ قياس العلة، وهو الأصل في القياس. وهذه الثنتين، قياس الدلالة وقياس الشبه، ترى توابع، ليست الأصل. الأصل هو قياس العلة، وقياس العلة ينبني على باب اسمه في أصول الفقه اسمه مسالك العلة. ومسالك العلة مهمة جدا دراستها، لكنها ليست في هذا المذكرة، لأن مذكرة وكتاب صغير، فلذلك ما يركز عليها، لكن أنت بعدين تدرسها تتعرف على مسالك العلة، وهذا باب مهم. نعم. وقياس النسبي على ذلك بوجود الزكاة فيه بجامع أنه مال، ويجوز أن يقال لا تجب في مال السنين كما قال أبو. نعم. طيب اكتبوا معي قياس مال الصبي. أنا على مذكرة، أنا معكم على الكتاب. مال الصبي على مال البالغ في وجوب الزكاة فيه بجامع أنه مال عام. حددوا لي الأركان الأربعة: الفرع فاء، الأصل صاد، الحكم حاء، والعلة عين. يلا وزعوها على السطر هذا. انتهيتوا؟ طيب الأصل، لا أنا أبغى وجه جديد. أنت أخذت تسوي. أيوة أنت مال البالغ، أحسنت، مال البالغ. والفرع أيوة أنت مال الصبي. طيب ايش حكم مال البالغ؟ في زكاة ولا ما في زكاة؟ وجوب الزكاة. طيب بقي عندي العلة. أيوة أنت يا الأخير. مال نامي. ايش معنى نامي؟ ينمو زي الغنم تنمو، زي الأشجار تنمو، فأي مال نامي هذا يكون فيه ليش؟ الزكاة. لكن هل هذه علة؟ يعني كونه ينمو يعني نزكي؟ هل هذه مناسبة العلة؟ هل هي علة يا مشايخ؟ ولا هي تؤدي إلى العلة بلازم؟ هي لازم العلة. إيش العلة اللي وراها؟ لا نبغى قياس العلة، نبغى العلة التي توجب الزكاة. التملك برضه داخل في اللزوم، زي هذا مال نامي أو متملك، أو هذا أحد شروط الزكاة. أيوة إيش غير المعلوم. قربت أنت، قريب جدا. لا هذه شروط. لا هو زي ما ذكرت أنت، لكن هو دفع حاجة الفقراء. دفع حاجة الفقراء ما تأتي إلى مال ثابت. المال الثابت هذا مع الأيام سيفنى، فيكون في المال الذي ينمو. ولذلك يؤدي هذا إلى أننا خدمنا الغني وخدمنا من؟ الفقير. فأما الفقير فقد دفعنا حاجته، وأما الغني فقد حافظنا على ماله لأنه ينمو. فتكون هذه العلة ليست علة، هذه لازم للعلة الأساسية لدفع حاجة من؟ الفقراء. كمل يا شيخ. قال قياس الشبه هو الفرع المتردد بين اصلين، فيلحق باكثرهما شبها كما العبد اذا اتى، فانه متردد في الضمان بين الانسان الحر بحيث انه ادمي، وبين البهيمه بحيث انه مال، وهو بالمال اكثر شبها من الحر، بدليل انه يباع ويورث ويوقف وتضمن اجزاؤه بما نقص من قيمته. طيب
نريد أن نحكم على العبد في مسألة فقهية. العبد فرع عن إيش؟ في مسائل ليس عليه دليل خاص، فقد نلحقه في إحدى المسائل بالإيش؟ بالحر. لماذا؟ لأن العبد آدمي وهذا إيش؟ آدمي، فالعبد يشبه الحر في الآدمية، هذا إنسان وهذا إنسان، خلاص. وقد نلحقه بالبهيمة، ليس البهيمة معناها أنه ناقص ولا إنه حيوان، لا، له كرامته في الإسلام، لكن المقصود لأنها تباع هنا، تباع وتوهب ونحوه، خلاص. فإذا جاءتنا مسألة فقهية وأردت أن نلحقها بالشبه، وعندي نوعان من الشبه، شبه صوري وشبه إيش؟ حكمي. ففي الشبه الصوري يشبه ماذا؟ الآدمي، الحر يا شيخ، وهو آدمي هو. وفي الشبه الحكمي يشبه من؟ البهيمة. فهمتوا الآن ايش معنى شبه صوري وشبه حكمي؟ ففي الصورة يشبه الآدمي، لكن نحن نعتمد على أيها. طبعا الشبه الصوري أقوى من الشبه الحكمي، ما فيها كلام. طيب، المؤلف عندكم يرجح أنه يلحقه بالبهيمة أقرب من الحاقه بالإيش؟ بالحر، كونه يباع ويوهب وإلى آخره، ويورث وإلى آخره، خلاص. الذي يظهر لي والله أعلم التالي: في باب العبادات يلحق بمن؟ بالحر. وفي باب المعاملات المالية يلحق بمن؟ فهمتوا الآن؟ بس هذه. فلذلك جاءتك مسألة فيها معاملات مالية تلحقه بالبهيمة، وإذا جاءتك مسألة تتعلق بالعبادات فتلحقه بمن؟ بالحر. وضحت المسألة؟ وهذا هو الراجح. هنا تفضل يا شيخ. إذن للفرع شروط، لكن أهمها أن يكون مناسب للأصل. تفضل يا شيخ. فيما يجمع به بينهما للحكم، فيما يجمع به بينهما للحكم، أي يجمع بينهما للمناسب للحكم. زي ما سويت أنا قبل شوية على السبورة، أن العلة فرع عن الأصل، أصل في الفرع، فوجودها في الفرع مثل وجودها في الأصل أو أقوى. واضح الآن؟ ولذلك نقيس مثلا المفطر نهار رمضان بالأكل على المفطر نهار رمضان بالجماع. العلة الجامعة أن الذي جامع نهار رمضان انتهك حرمة نهار رمضان، صح ولا لا؟ طيب، والذي يفطر بالأكل انتهك حرمة نهار رمضان. فالعلة هي انتهاك الحرمة. فالأصل هذا لما الذي وقع على زوجته نهار رمضان حكمنا بأنه انتهك حرمة رمضان فعوقب بهذه الكفارة. ثم لما جينا للي أفطر بالأكل والشرب فنقول الأصل عندنا الشوه علته وانتهك حرمة رمضان. فكانت هذه العلة أخذت من الأصل وغرست في الفرع، وناسب أن تكون العلة موجودة في هذا الأصل وهذا الفرع، مناسبة واضحة. وضحت المسألة؟ طيب تفضل. قال: ومن شرط الأصل أن يكون ذلك بدليل متفق عليه بين الخصمين ليكون القياس حجة على الخصم، فإن لم يكن خصم فالشرط ثبوت حكم الأصل. لا لحظة، لا تقرأها، خلها. انتبهوا معي السبورة يا مشايخ. شرط الأصل أن يكون حكم الأصل متفق عليه بين الطرفين. فالأحناف طبعا يرون أن مال الصبي ليس فيه زكاة، لأن مناط الحكم عندهم أين؟ في المال. الجمهور يرون أن مال الصبي فيه زكاة، لأن مناط الحكم عندهم على المال. واضح الآن؟ إذن مناط الحكم عند الأحناف على الصبي، ومناط الحكم عند الجمهور على المال، خلاص؟ طيب، لو أن الأحناف يرون أن مال البالغ ليس فيه زكاة، اختلفوا في الحكم ولا ما اختلفوا؟ في حكم الأصل. فإذا اختلفوا في حكم الأصل هل نلحق الفرع؟ أنا أرى أن مال البالغ فيه زكاة، خلاص، فأنا قست مال الصبي على مال ليش؟ مال البالغ. خصمي قال لا، أنا أرى أن الأصل أنه ليس فيه زكاة. اختلفت أنا وياه في الأصل، صح ولا لا؟ فهل يعتبر هذا الفرع؟ لا، ما يعتبر حتى أضبط أنا وإياه الأصل. وهذه قاعدة في الجدل. طبعا هذه المسألة لا تتعلق بالمناظرة، لا تتعلق بالاجتهاد. واضح الشرط هذا؟
هذا الشرط يتعلق بالمناظرة، سجل عنده، يتعلق بالمناظرة ولا يتعلق بالاجتهاد. الاجتهاد اجتهادي، أنا ما علي من الأحناف، ما علي من المخالف. واحد قاس الشمة، قال الشمة حرام، قلنا ليش حرام؟ قال قياسا على الدخان، الدخان حرام. قلت بس أنا أرى أن الدخان جائز، إيش رأيكم؟ هل يمشي ينضبط مناظرته لي؟ تفسد، لأني أنا وإياه اختلفنا في الأصل. فالمفروض أول شيء أن الخصمين يتفقان في الأصل، لكن متى نستخدم هذا الباب؟ في باب الجدل والمناظرة. لكن أنا كمجتهد مستقل ما لي دخل في المناظرات، يمكن أن نرجح بها بدون هذا الشرط. نعم. قال ليكون القياس حجة على الخصم، فإن لم يكن خصم فالشرط ثبوت الحكم الأصل بدليل يقول به القياس. نعم. ومن شرط العلة، وهذا أهم الشروط، شروط العلة. شروط العلة ذكر شرط واحد فقط ويتعلق بشيء يسمونه النقض. لحظة يا شيخ، ارتاح يا شيخ ارتاح، بس بمسح هذه بس. ما معنى اضطراد العلة؟ اضطراد العلة، خذوا هذه المسألة. الأصل مثلا، الأصل حكمه علته، هذه العلة نبغى نناقشها، فنقول هذه العلة لو أنها دخل فيها، هي فيها عموم 1 2 3 4 5 6 7 8 عشرات الصور كلها داخلة موجودة فيها العلة وتأخذ هذا الحكم، خلاص. لكن عندما درسنا هذه الصورة فقط، هذه الصورة بس، خلاص، طلعنا بنتيجة أن حكمها مخالف. العلة موجودة، العلة موجودة هنا، الحكم نفسه لا، الحكم لا، مختلف عندي وعندك. إذن هل اضطردت العلة في كل الصور؟ لا، لم تضطرد، فدل على فساد العلة. واضحة المسألة الآن؟ مثلا قضية الإرث أو القاتل، القاتل لا يرث سواء كان ذكر أو أنثى، صغير أو كبير، مسلم أو غير مسلم، أخوه، عمه، أبوه. القاتل هو الأب، خلاص، ابن عمه، ابن خاله، ابن مدري إيش، امرأة، زوجته، إلى آخره. كل هؤلاء يعتبرون كلهم يقع عليهم القصاص ولا يستحقون الإرث. جاءنا الآن من؟ الأب. هذه الصورة. طيب هل الأب يقتل بالولد؟ ما احنا قلنا هذا جارهم يقتل بالولد، ولد عمهم يقتل بالولد، خالته تقتل بالولد، أخته تقتل به، زوجته تقتل به، خلاص، نسيبه يقتل به، مسلم، كافر، أبوه. طيب نكمل، ابن عمه، مثلا إمام المسجد وإلى آخره، كلهم يقتل به. لما جينا الأب قال لا، ما يقتل به. هل اضطردت العلة؟ ما اضطردت العلة، خلاص العلة باطلة، لا بد أن لا تنتقض ولو في صورة واحدة. اسمع ايش يقول، يقول ومن شرط العلة أن تضطرد في معلولاتها. شفتوا ايش معنى المعلول؟ المعلول هو الحكم في الأفراد، في هذه المعلولات كلها، ولا تنتقض لفظا ولا معنى. فإن انتقضت لفظا بأن صدقت الأوصاف المعبر عنها في صورة، شفتوها في ايش؟ في صورة بدون الحكم. هنا انتقضت ولا ما انتقضت؟ عدل في العلة، قل مثلا القتل، علة القتل، القتل العمد العدوان في غير الأب. أضف كلمة كذا عشان تطرد معك ليش المسألة. واضح الآن ايش معنى النقض؟ هذا هو النقض، أن يأتي إلى إحدى الصور فتنتقض وتخالف وتنقض العلة، مع أن العلة موجودة فيها للقتل العمد العدوان ومع ذلك لا يقتص منه. واضح المسألة يا مشايخ؟ تفضل. قال ومن شرط العلة تتولد من علتها ولا تنتقض لفظا ولا معنى، فمتى اتخذت لفظا بأن صدقت الأوصاف المعبرة
العلة، مثلا أعطيكم أوضحها أكثر. الأصل، الحكم، العلة، الفرع. خلاص، العلة، الأصل القتل بالمحدد، الفرع القتل بالمثقل يعني مرزبة مثلا سيارة، بينما هذا بالرصاص مثلا. حكم القتل بالمحدد ايش هو؟ القصاص. ايش العلة؟ قتل عمد عدوان. ناتي للقتل بالمثقل، لم ينطبق على من؟ على الأب، فإحدى الصور لم تنطبق على الأب، في هذه الحالة انتقضت هذه العلة. طيب أبغى أحل هذا أبغى أطرد من غير أب، من غير الأب، صار طرد خلاص. نعم. قال فإن القصاص كالقتل بالمحدد ينتقض ذلك بالقتل وأهله ولده فإنه لا يجب به القصاص. والثاني كأن يقال تجب الزكاة في المواشي لدفع حاجة الفقير، فيقال ينتقض ذلك بوجوده في الجواهر ولا زكاة فيها. الآن رقموا معي يا مشايخ، أنتم صفحة 15 صح؟ ومن شرط الفرع حطوا 1 وحطوا تحتها خط. إيه، من شرط الفرع حطوا تحتها خط واكتب عندها 1. الركن الثاني ومن شرط الأصل 2. الثالث ومن شرط العلة 3. الرابع ومن شرط الحكم 4. تفضل. قال ومن شرط الحكم أن يكون مثل العلة في النفي والإثبات، أي تابعا لها في ذلك، إن وجدت وجد وإن انتفت انتفى. يعني إذا كانت العلة إثبات يكون الحكم ماذا؟ نفي ولا إثبات؟ إثبات. مثل العلة في الخمر الإسكار، صح ولا لا؟ طيب الحكم التحريم. إثبات وإثبات؟ لا، إثبات. النفي يقول ليس. طيب العلة في الحائض عدم الطهارة، طيب الحكم عدم الصلاة. فهمتوا معي؟ إن كانت نفي مع نفي وإثبات مع إثبات. طيب نفي مع إثبات قالوا ما يجوز. طيب إثبات مع نفي ما يجوز، والصحيح أنه يجوز. واضح الآن؟ خلاف ما قال المؤلف. اسمعوا ماذا يقول المؤلف بعدها. تفضل. قال العلة هي الجالبة للحكم بمناسبتها. هذا في قياس العلة، هذا في قياس العلة، أنها المؤثر في الحكم، هي سبب الحكم. طيب والحكم؟ قال والحكم هو المجلوب للعلة بما ذكر. اكتبوا فوق الحكم المعلول. اسم الحكم اسمه المعلول. فلما نقول الخمر حرام، ايش المعلول؟ حرام. طيب وش العلة؟ الإسكار. ولذلك العلة مع معلولها. لما تقرأ في كتب الأصول ولا كتب الفقه تجدهم يقولون العلة مع معلولها. ما المقصود؟ العلة هي العلة والمعلول هو حكمها. فلذلك لا تستصعب هذه العبارة تقول شو المعلول؟ أنا والله أول مرة أسمع بكلمة معلول. لا، المعلول هو الحكم، الحكم الشرعي اللي هو الأثر المترتب عليه، هذا هو المعلول، لكنه مركز في الحكم. انتهى من القياس، أعطاكم رؤوس أقلام في القياس وانتهى منه. ننتقل الآن إلى أدلة أخرى غير القرآن والسنة والإجماع والقياس. انتهينا منها. الدليل الخامس، الأصل في الأشياء في الشريعة هل على الإباحة أو على التحريم؟ الأصل في الأشياء هل الإباحة أو التحريم؟ مختلف فيه. فبعضهم ذهب إلى أن الأصل في الأشياء في الشريعة الإباحة، والدليل هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، فالله عز وجل أباح لنا ذلك كله. ترى هذا ما باكله يشيله خلاص. وضحت يا مشايخ؟ ما الدليل؟ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء، فالله خلقها لنا. الذين قالوا أن الأصل التحريم أو الحظر، والحظر هو التحريم، ذهبوا إلى أن الدليل هو أنه لا يحل لك أن تأخذ من إنسان شيئا أو من أحد شيئا إلا بإذنه، والله ما أذن لك. ويردون على استدلالهم بالآية. إذن صار عندي كم مذهب الآن؟
مذهب في اليمين الأصل في الأشياء الإباحة، مذهب في اليسار الأصل في الأشياء التحريم. جاء مذهب في الوسط ولفق من المذهب الأول شيء ومن المذهب الثاني شيء، فقال إذا كان فيه مصلحة فصحيح جائز، وإذا كان فيه مفسدة فحرام. وبهذا جمع بين المذهبين وجاء في الوسط، وهذا مذهب الإمام التقي السبكي، ذهب إلى هذا، وجمع من العلماء ذهبوا إلى هذا الرأي. إذن هذا هو الراجح. نعم تفضل يا شيخ. قال وأما الحظر والإباحة فمن الناس من يقول إن الأشياء بعد البعثة على الحظر، أي على صفة هي الحظر، إلا ما أباحته الشريعة، فإن لم يوجد في الشريعة ما يدل على الإباحة يتمسك بأصله والحظر. نعم هذا القول الأول. اكتبوا عند القول الأول. القول الثاني ومن الناس من يكون بضده، وهو أن الأصل في الأشياء بعد البعثة أنها على الإباحة إلا ما حضره الشرع. القول الثالث اكتبوا عند القول الثالث. قال والصحيح التفصيل، وهو أن المضار على التحريم والمنافع على الحل. هذا بعد البعثة. طيب قبل البعثة؟ أما قبل البعثة فلا حكم يتعلق بأحد الانتفاء الرسول الموصي إليه. يعني قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم التوقف ما في حكم. والذي يظهر والله أعلم أن البشرية ما خلت من رسالة وبعثة ونبوة. فأول بني البشر هو آدم عليه السلام نبي، ثم توالى الأنبياء بعد ذلك والرسل على البشرية، فلم يخلو يوما من الأيام عن وجود الدين ووجود الشرع ولو كان بعيدا. فمثلا العرب كانت على ميراث إبراهيم عليه السلام وابتدعت بعض البدع، اليهود وغيرهم، ولذلك وإن من أمة إلا خلا فيها نذير. فقوله أما قبل البعثة فلا حكم يتعلق بأحد لعدم وجود الرسالة، لا، الرسالة موجودة والدين موجود ولم يخلو يوما من الدين، وإن كان في بعضهم بعد نسبي وبعضهم قرب نسبي. نعم انتهت هذه المسألة. ننتقل إلى دليل الراجح اللي قال المؤلف. هي الثالثة. لحظة يا شيخ، الدليل الثالث الدليل الذي يليه من الأدلة المختلف فيها استصحاب الحال، فنستصحب الحال الذي كانت عليه قبل الإسلام حتى يأتينا خطاب من القرآن أو السنة في بيان الحكم. أما إذا لم يأتنا بيان الحكم من القرآن والسنة فنستصحب الحال الذي كانت عليه مكة أو المدينة. اسمع. قال ومعنى استصحاب الحال الذي يحتج به كما سيأتي أن يستصحب الأصل، أي العدم الأصلي عند عدم الدليل الشرعي، لأن لم يجده المجتهد بعد البحث عنه بقدر الطاقة، كأن لم يجد دليلا على وجوب صوم رجب فيقول لا يجب باستصحاب الحال أي العدم الأصلي، وهو حجة جزما. هذا نوع. النوع الثاني أما الاستصحاب المشهور الذي هو ثبوت أمر في الزمن الثاني لثبوته في الأول فحجة عندنا دون الحنفية، فلا زكاة عندنا في 20 دينارا ناقصة تروج رواج الكاملة بالاستصحاب. يلا بينوها لي. ما مقصوده بالاستصحاب المشهور؟ قال هو ثبوت أمر في الزمن الثاني لثبوته في الأول فهو حجة عندنا. حد يقدر يجيب لي مثال يفهمنا، يعطيه عنوان؟ إيش عنوان هذا الموضوع الاستصحاب المشهور هذا؟ مع أني أحس كذا كلمة الاستصحاب المشهور ما هي صحيحة، في عبارة أخرى. أيوة اي بس انعكس. هو قال ثبوت امر في الزمن الثاني لثبوته في الاول. الاول بالشهر والبراءة والطلاق. لا ما هو استحسان موضوع ثاني. ها لا يا شيخ، لا يا شيخ، لا ما له دخل ابدا. ما سكت عنه الشرع فهو مباح. اي بس يقول ثبوته في امر في الزمن الثاني دليل على ثبوته في الزمن الاول فهو حجه. كيف تجي هذه؟ ها انت اخر واحد. ها شو دليل شرعي؟ دليل شرعي؟ لا على كل حال هذا اسمه
الاستصحاب، سجلوا اسمه عندكم، اسمه الاستصحاب المعكوس أو الاستصحاب المقلوب. فبدأنا بالزمن الأخير على الزمن الأول، مثل، خلاص كتبتوه؟ مثل المكيال في زمن التابعين في المدينة، المكيال الذي في المدينة في زمن التابعين دليل على أنه نفس المكيال اللي في زمن الصحابة وزمن النبي صلى الله عليه وسلم. فماذا صنعنا؟ بدأنا من تحت وعكسنا، وهذا الذي حصل. فعندما جاء أبو يوسف من العراق يناقش في المكاييل والموازين، قال له الإمام مالك انتظر فلان وفلان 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 أحضروا مكاييلكم، فأحضروا المكاييل، وبدأ كل منهم يقول هذا المكيال أنا استخدمه وهو لأبي عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو لأبي، ويسكت. وبدأوا يذكرون له المكاييل مما أحرج من؟ أبا يوسف في هذا المجلس. فأقول أن الاستصحاب المشهور أو المعكوس أو المقلوب بدأنا بالزمن الثاني، فوجدناه في الزمن الثاني زمن التابعين المكيال، فدل على أن المكيال الموجود في زمن الصحابة هو نفس المكيال ما يختلف. نعم، انتهينا. طبعا عندنا موضوعان، الموضوع الأول ترتيب الأدلة. الفقهاء والأصوليون والرسائل الجامعية المعاصرة، وأنتم إذا درستم في الدراسات العليا ستستخدمون هذا الأسلوب. فمنهم من يقول مثلا حكم الصلاة مشروعة أو ثابتة بالكتاب، الترتيب الآن يبغى يرتب السنة، الإجماع، المعنى أو القياس، ثم يورد القرآن ثم السنة ثم يحكي الإجماع ثم القياس. ولذلك يقدم القرآن على السنة، على الإجماع، على القياس. فإذا تعارض القرآن والإجماع يقدم ماذا؟ وإذا تعارضت السنة والإجماع يقدم ماذا؟ السنة. وضحت؟ وهكذا. مذهب ثاني عند كثير من العلماء يذهبون إلى أن الأول هو الإجماع ثم يبنون عليه المستند، فيقول الإجماع قطعي ينبني عليه المستند من القرآن كذا ومن السنة كذا ومن العقل أو المعنى كذا اللي هو القياس. إذن صار عندي كم طريقة في الترتيب؟ طريقتان، طريقة يبدأ بالكتاب ثم السنة ثم الإجماع. الطريقة الثانية يبدأ بالإجماع ثم الكتاب ثم السنة. وهذه مسألة مهمة جدا، لأنه إذا فقدت الدليل الذي في الكتاب أو إذا وجدت دليل في الكتاب يعارض الإجماع تقدم الكتاب. على المذهب الثاني الإجماع مقدم على القرآن ومقدم على السنة. المذهب الأول ذهب إليه بعض العلماء، وذكر الإمام الشافعي في الرسالة، وذكره ابن تيمية في المجلد 20 من الفتاوى، وذكره الشاطبي في الموافقات، وذهبوا إلى هذا الرأي. المذهب الثاني الذي يبدأ بالإجماع ويجعله الأصل ثم يبني عليه الكتاب والسنة، فهذا قول جماهير الأصوليين على هذه المسألة. والراجح هو القول الأول الذي عليه الإمام الشافعي، وهو أن الكتاب والسنة مقدم على الإجماع والقياس، لأن الإجماع والقياس مبناها على الكتاب والسنة، فدل على فيه خطأ، فلذلك يقدم القرآن ثم السنة ثم الإجماع ثم القياس. حتى ابن تيمية يقول السنة إذا خالفت القرآن تقدم ليش؟ يقدم القرآن، فنبحث عن الدليل القرآن، فإذا وجدناها في القرآن فلا نبحث عن السنة، فإذا لم نجدها في القرآن بحثنا عن السنة، فإذا لم نجدها في السنة بحثنا عن الإجماع. وهذه طريقة بعضهم. نعم، أحد له سؤال في هذه النقطة ولا نمشي؟ هذا ترتيب الأدلة. بقي مسألة الترجيح كثيرة تصل إلى 140 150 ترجيح، لكن المؤلف أعطانا رؤوس أقلام، كلمتين 4 5 مسائل وانتهت القضية. وإلا إذا رجعت لها في الكتب فقد ألف فيها كتب كاملة. الترجيح هذا الباب اللي حاط المؤلف 6 سطور مؤلف فيه عدة رسائل علمية، واحد اسمه الحفناوي ألف في التعارض والترجيح، الآخر عبد اللطيف البرزنجي ألف في التعارض والترجيح، وغيرهم ألفوا في التعارض والترجيح كثير. نعم، تفضل يا شيخ. إذا جاءنا دليلان أحدهما مجازي والآخر خفي، أحدهما قياس جلي والآخر قياس خفي، فماذا نقدم؟ الجلي. نعم.
هذا واحد. هذه الصورة الأولى. الصورة الثانية والموجب للعلم على الموجب للظن، وذلك كالمتواتر والآحاد فيقدم الأول إلا أن يكون عاما فيخص بالثاني كما تقدم من تخصيص الكتاب والسنة. ما المقصود بالموجب للعلم؟ اليقين، القطع. أحسنت. الموجب للقطع على الموجب للظن، وهذه العبارة أدق. الموجب للقطع اللي هو 100% وعلى الموجب للظن وهو 80%، وهذه سبق شرحتها لكم. نعم. والنطق من كتاب أو سنة على القياس. شيلوا الواو، احذفوا الواو، كلمة وعلى القياس، الواو هذه غلط. والنطق من كتاب أو سنة على القياس. وضحت لكم؟ إلا أن يكون النطق عاما فيخص بالقياس كما تقدم. طيب، إذا اختلف القياس مع القرآن أو مع السنة فيسمى عند الأصوليين فاسد. من يكمل؟ فاسد الاعتبار. فهذا القياس فاسد لوجود النص. فإذا جاء أحدهم بقياس وأتيت أنت بنص، في هذه الحالة ماذا تصنع؟ تقدم النص على ليش؟ على القياس. أعطيكم مثال: زكاة الحلي للنساء. طبعا الأمثلة هنا ما يلزم منها أني أرجح هذا الرأي، بس من باب التدريب. زكاة الحلي للنساء، استدل القائلون بأنه يجب الزكاة في ذهب النساء بقوله تعالى: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. خلاص. وقول صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي زكاتها، والمرأة صاحبة ذهب وفضة، إلا بطح له بقاع قرقر إلى آخر الحديث. إذن هنا نص. الذين قالوا أنه ليس فيه زكاة قالوا قياسا على الثياب. قياس على إيش؟ الثياب، فهي تستخدم وتفنى وتبلى وترمى، فقاسوه على الثياب. فهل هذا القياس صحيح؟ نقول لا، قياس فاسد، لأنه خالف إيش؟ النص الصريح. وضحت هذه المسألة؟ هذا من باب التمثيل فقط. نعم. تفضل. والقياس الجلي على الخفيف. وسبق الجلي على الخفيف في دلالة الألفاظ، الآن في القياس. ما معنى القياس الجلي؟ القياس الجلي هو القياس اللي هو مفهوم الموافقة، أو القياس بنفي الفارق. أعطيكم مثال: لا يجوز لك أن تقول لأبيك أف، لا يجوز لك أن تضرب أباك، فقسنا الضربة على كلمة أف. جلي ولا ما هو جلي؟ جلي، نفي الفارق، وقياس مفهوم موافقة عالي. طيب، أعطيكم مثال آخر. الله عز وجل يقول في القرآن: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا. قال واحد: أنا ما باكل مال اليتيم، لكن أخذ مال اليتيم وجمع في مكان وأحرقه. إيش رأيكم؟ نفس الحكم ولا ما نفس الحكم؟ نفس الحكم. معنى في الفارق ولا في فرق بينها؟ لا، ما في فرق، صح ولا لا؟ ما في فرق. لكن عندما يأتي مثلا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في التي لا تجزي العوراء البين عورها، فقاس بعض العلماء عليها العمياء. هل في فرق؟ نعم في فرق. كيف؟ العوراء ستخرج مع الغنم ترعى، فلا يهتمون فيها لأنها مع الغنم، ثم هي بعورها لا ترى بعض العشب، فلذلك تصبح هزيلة. بينما العمياء يبقونها في البيت ويغذونها تغذية خاصة، فتكون هي أفضل من تلك التي بعينين. ففي فرق، ولذلك قالوا هذا قياس مع الفارق، وإن كان الفارق ضعيف. نعم. أيوة، ولذلك أجمع العلماء على أنه إذا تعارض قياس العلة مع قياس الشبه قدم قياس العلة، هذا بالإجماع. نعم. فإن وجد في النطق بالكتاب والسنة ما يغير الأصل، اللي هو ليش؟ استصحاب الحال قبل الإسلام. نعم. أي العدم الأصلي الذي يعبر عنه استصحابه باستصحاب الحال، فواضح أنه يعمل بالنطق، وإلا لم يوجد ذلك فيستصحب الحال أي العدم الأصلي الذي يعمل به. نعم. انتهينا من تعارض الأدلة والترجيح. ننتقل الآن إلى باب جديد، وهو المستفيد من أصول الفقه. المستفيد من أصول الفقه ثلاثة.
4: المجتهد والمقلد والمفتي والمستفتي. فدراستنا الآن حول الشخص الذي يتعامل مع أصول الفقه والفقه. تفضل يا شيخ. قال: من شروط المفتي ومن شرط المفتي وهو المجتهد أن يكون عالما بالفقه أصلا وفرعا خلافا ومذهبا. أحسنت. إذن الآن شروط المفتي. ما الفرق بين المفتي والمجتهد؟ المجتهد هو رجل من أهل الفقه وأهل العلم يبحث المسألة ويرجح رأيا نظريا في الكتب أو بحثا خاصا به، هذا هو المجتهد، فيسمى مجتهد لأن استطاع الترجيح، استطاع البحث، استطاع الحفظ، كان عالما، كان فقيها إلى آخره. أما المفتي فهو بعد أن اجتهد ووصل إلى النتيجة استفتاه الناس فأفتاهم. إذن ما الفرق؟ الفرق أن المجتهد يكون عالم حتى لو كان فاسقا، لو كان فاسقا وارتكب الفسق يمكن يكون مجتهد. أما المفتي فلا بد أن يجمع بين شرطين، بين العلم والعدالة، لأنه يفتي الناس. طيب الفاسق ايش يستفيد من علمه هذا؟ يستفيد من علمه في نفسه، ويمكن أن يكون معلما لطلبة العلم فلا بأس، لكن العالم المفتي لا بد أن يكون ثقة عدلا عند الناس، فيجمع بين العلم والعدالة. ولذلك قوله من شرط المفتي وهو المجتهد، لا، في فرق، أن المفتي يفتي الناس فلا بد أن يتقي الله، لكن إذا كان فاسقا فيكفي أنه يجتهد في نفسه، هذا الفرق. وإلا فالمجتهد هو المفتي. الشرط الأول أن يكون عالما بالفقه أصلا وفرعا خلافا ومذهبا. هل يجب عليه أن يعلم كل مسائل الفقه؟ لا، يكفي أن يعلم الباب. مثلا أنا اجتهدت ودرست باب العبادات من أوله إلى آخره، ودرسته مسألة، ثم جاء الناس يستفتوني في باب العبادات، افتيهم ولا ما افتيهم؟ جاءوني يستفتوني في باب المعاملات، ليش؟ جاءوني يستفتوني في باب المعاملات المالية، وأنا ما أعرف باب المعاملات المالية أي شيء، هل أفتيهم؟ لا، ما أستطيع أن أفتيهم. وضحت المسألة؟ فأنا أقول الاجتهاد هل يتجزأ أو لا يتجزأ؟ يتجزأ. فمثلا أحدكم بحث باب الحج 2 سنين حتى ما ترك لا شاردة ولا واردة باب الحج إلا ودرسه، ثم ذهب يحج، يفتي الناس ولا ما يفتيهم؟ جاء واحد وقال أفتني في باب الطلاق، يفتيه؟ لا يجوز له أن يفتيه في باب ليش؟ في باب الطلاق لا يجوز له أن يفتيه. باقي واضح هذه المسألة يا مشايخ؟ طيب، إذن نقول لا يشترط في المجتهد أن يكون عالما بكل مسائل الفقه، بل يكفي أنه يأخذ كما جيدا من مسائل الفقه ويدرسها. نعم، تفضل يا شيخ. أي بمسائل الفقه وقواعده وفروعه وبمبانيها من الخلاف، ليذهب إلى قول منه ولا يخالف، بأن يحدث قولا آخر باستخدام اتفاق من قوله بعدم ذهابهم إليه على نفيه. أحسنت. لكن لو جاءني إنسان ما عمره بحث ولا مسألة فقهية يبغى يفتي، لا، ما يستطيع، لأن ما حصل على الملكة. يا مشايخ عندما تدرس مسألة ومسألتين و1000 و2000 مسألة تحصل على ملكة فقهية في الترجيح والنظر والتأمل. لكن واحد ما بحث ولا يمكن بحث 3 مسائل وجاء يفتي الناس، نقول لا، ما يجوز لك، لأنك أنت ما حصلت على الملكة. والملكة يسميها بعض الأصوليين فقه النفس. إيش معنى أن يكون الفقيه فقيه النفس؟ يعرف مدارك الأحكام، يعرف مقاصد الشريعة، هذا هو الذي يفتي الناس ويكون مجتهدا. تفضل يا شيخ. هذا الشرط الأول. الشرط الثاني وأن يكون كامل الآلة في الاجتهاد عارفا بما يحتاج إليه في استنباط الأحكام من النحو واللغة ومعرفة الرجال الراوين للأخبار لأخذ برواية المنقول منهم دون المجروح. إذن أن يكون عالما في الفقه، لكن هل يصل إلى درجة الشافعي؟ لا. أن يكون عالما في الأصول، فهل يصل إلى درجة الآمدي؟ لا، ما هو لازم. أن يكون عالما في اللغة، فهل يصل إلى درجة الأصمعي؟ لا، يأخذ كما من هذا وهذا وهذا.
أن يكون عالما في القرآن، هل لابد أن يكون كابن جرير؟ لا، لكن يأخذ من كل علم بما يحقق اجتهاده، ولذلك يكون نسبة في كل علم. نعم. قال وتفسير الآيات الواردة في الأحكام والأخبار الواردة فيها ليوافق ذلك اجتهاده ولا يخالف. هذا الشرط الثالث، أن يكون عالما بالقرآن والسنة. نعم. وما ذكره من قوله عارفا إلى آخره من جملة آلة الاجتهاد، ومنها معرفته بقواعد الأصول وغيرها. أيضا وهذا هو أهم شرط في المجتهد، أن يكون عارف للأصول. لكن هل لابد أن يصل إلى الدرجات العلى في الأصول كما ذكرت لكم كالغزالي مثلا أو كالآمدي أو كالرازي؟ لا، يكفي أن يعرف قواعد أصول مسائل الأصول أو في جملتها، ثم بعد ذلك من حقه أن يفتي. ولذلك هل يمكن أن يوجد في زماننا مجتهد؟ نعم يمكن أن يوجد في زماننا مجتهد مطلق أو مجتهد منتسب لمذهب مع أنه يخرج عن المذهب. يوجد في زماننا، ووجد من علمائنا من وصل هذه المراحل في هذا الزمن كالشيخ ابن عثيمين مثلا. نعم. قال ومن شرط المستفتي أن يكون من أهل التقليد فيقلد المفتي في الفتيا. إذا جاء عالم يستفتي عالم في مسألة يعلمها الاثنان، مثلا أنا عالم أعلم أن الطواف مثلا طواف القدوم طواف الوداع مثلا أنه سنة، أنا مرجح هذا الرأي، استفتيت شيخ وقلت له ايش رايك في طواف الوداع؟ قال واجب. هل في هذه الحالة أتبعه؟ أنا أعطيكم مثال أوضح أحسن من هذا. لحم الإبل، بحثت مسألة لحم الإبل فرجح عندي أن لحم الإبل ينقض الوضوء على رأي الحنابلة، فذهبت إلى عالم من العلماء فسألته قلت له ما حكم هل لحم الإبل ينقض الوضوء؟ قال لا ما ينقض الوضوء. فذهبت فأكلت لحم الإبل ثم صليت. ايش حكم الصلاة؟ باطلة. لماذا؟ لأني عندما بحثت مسألة لحم الإبل ينقض ورجحت أنه ينقض الوضوء رجحته بناء على أن هذا هو شرع الله، ثم أترك شرع الله الذي أنا مؤمن به لأجل أن فلان أعلم مني. هل يصح هذا الترجيح؟ لا. ولذلك من هو الذي يستفتي؟ العامي هو الذي يستفتي، يأتي عند الشيخ يا شيخ أفتني في المسألة الفلانية، فيقول لا افعل كذا. طيب طالب العلم عندي عالم وعندي عامي ما يعرف شيء، فهذا ماذا؟ في هذه الحالة لا يستفتي العلماء. العالم لا يستفتي أحد. طيب عندي طالب علم درس باب الطهارة وباب الصلاة، فكيف يتعامل مع هذا؟ فنقول هو عامي في باب الحج، عالم في باب الطهارة والصلاة. واضح الآن؟ فالأبواب التي درسها يعتبر عالم فيها ما يستفتي أحد، والمسائل التي لم يدرسها يعتبر عاميا فيها. واضح الآن؟ وهذا بيريحكم كثير. فأنت في مسائل عندك علم أنت عالم فيها متقنها درستها بحثتها، خلاص انتهينا ورجحت هذا القول. ومسألة ثانية الرجل آخر أو مسألة أخرى لا والله ما درستها فقط مررت عليها مرور، في هذه الحالة لا بأس بالاستفتاء فيها. لكن أن أستفتي في مسألة أنا أرجحها بعد البحث والدراسة ثم أذهب إلى رأيي وأترك رأيي، هذا حرام ما يجوز، لأني عندما رجحت الآن هذا شرع الله. نعم. قال فإن لم يكن الشخص من أهل التقليد وإن كان من أهل الاجتهاد فليس له أن يستفتي كما قال وليس للعالم أي المجتهد أن يقلد لتمكنه من الاجتهاد. واضح المسألة مشايخ؟ طيب انتهينا من الاجتهاد المجتهد، ننتقل إلى المقلد اللي هو العامي. وقد ذكر ابن عبد البر في كتاب جامع بيان العلم وفضله ذكر الإجماع على أن المقلد عامي. لو جاء واحد من الناس وقال والله أنا أقلد الشيخ فلان، خلاص أنت ليه ما تقلد الشيخ فلان؟ قل أنت عامي قلد الشيخ فلان، أما أنا طالب علم أنا ما أقلد أحد، أنا ما أقلد الشيخ في أي مسألة، أنا أقلد من شئت ولا تلزمني بشيخ معين. ولو أنه أتاك إنسان يلزمك بشيخ معين فهو آثم وأتى ببدعة من البدع. الدين لا يحصر في رجال، دين الله عز وجل هذا للجميع. نعم. قال والتقليد قبول قول القائل بلا اكتبوا عند هذا القول الأول.
القول الأول عرف التقليد بأنه قبول قول القائل بلا حجة، يعني بلا دليل. هذا القول الأول. تفضل. والتقليد قبول قول القائل بلا حجة يذكرها، فعلى هذا قبول قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما يذكره من الأحكام يسمى تقليدا. ومنهم من قال التقليد قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قال. هذا القول الثاني. ومنهم من قال هذا القول الثاني. إذن اختلف العلماء في تعريف التقليد على مذهبين. المذهب الأول يعني عامي يقلد عالم، خلاص، يقلده في جميع مسائله. فالتقليد عنده القول الأول قبول القول القائل بلا حجة، والقول الثاني قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قاله. طب بينها فرق؟ أنا ما أشوف بينها فرق. إيش رأيكم؟ أيوه، الأول بدون ذكر الدليل، بدون ذكر الدليل. والثاني الدليل بس ما يعرف كيف يستنبط. من هو؟ الشيخ. وأنت لا تدري من أين قاله، أي لا تعلم ما أخذه بذلك. لا ما أدري. أيوة تفضل. يمكن كلامك صح بس ما أدري. القول الأول يقول قول القائل يعني أنا عندي شيخ يذكر لي حكم أقبل قوله إلى القول الثاني إذا ذكر لي الشيخ الحكم أنا أدري أنه يستند على دليل، لكن ما أدري أنه ترى بينها فرق؟ ما نفسها، ما نفسها بالضبط. صح ولا مو صح؟ فكر فيها، فكر في كلامك اللي قلته. نفس الدليل. الأول أنها قاله بس عندها دليل بس أنا ما أعرفه. الثاني أنها قاله عندها دليل بس أنا ما أعرفه. ما هي نفسها. أي غيرهم؟ أيوة أنت تبحثه. والثاني مو يمكن تبحثه، لا تدري من أين قاله لكن تبحثه، لا فرق. على كل حال التعريف إن كان يحمل على معنيين. طبعا الإمام المحلي فك لغز الإمام الجويني، فأنا عندي احتمال في هذا التعريف على احتمالين. الاحتمال الأول قبول القائل بلا حجة. لا حجة في القائل، في المفتي، في الشيخ. هل عليه دليل أنه لابد أن يكون فلان هو مفتي؟ ما في دليل. لحظة يا شيخ، هذه يذكرها من كتابها، افهم معي. المحلي، فهمتوا معي؟ فقد يكون مناط الحكم مبني على ليش؟ على أن هذا الشيخ ليس هناك حجة على أنه أنني أقلده، ما في دليل على الشخص، خلاص. هذا معنى. الثاني قبول قول القائل وأنت لا تدري من أين قاله في المسألة. إذن الأول في شخص العالم ما في دليل على أنه حجة، والثاني في المسألة. وهذا أنا أرتاح له كثيرا، لكن خلونا نمشي على طريقة المحلي. المحلي ماذا يقول؟ قبول قول القائل بلا حجة يذكرها، ما في دليل. الثاني المأخذ، العلة، فأنا أقبله وأعرف دليله بس ما أعرف إيش المأخذ والعلة أو مناط الحكم. هذا الفرق بينها. فلذلك المحلي ذهب إلى رأي، وهو أن الأول بلا حجة يذكرها ما ذكر دليل، الثاني والله ما أعرف شو المأخذ. لذلك إيش قال بعدها؟ وأنت لا تدري من أين قاله، أي لا تعلم مأخذه في ذلك، العلة اللي بنى عليها. طيب تفضل كمل. أي لا تعلم مأخذه في ذلك. فإن قلنا إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بالقياس بأن يجتهد فيجوز أن يسمى قبول قوله تقليدا لاحتمال أن يكون عن اجتهاد. وإن قلنا إنه لا يجتهد وإنما يقول عن وحي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى فلا يسمى قبول قوله تقليدا لاستناده إلى الوحي. خذوا الخلاصة. النبي صلى الله عليه وسلم أقواله أو نحن نتبع أقوال النبي صلى الله عليه وسلم، واضح؟ ما نقلده، نحن نتبعه، فهذا اتباع وليس تقليد. واضح المسألة؟ هذا الخلاصة فيها. والكلام هذا جعله افتراضي، جعله الجويني افتراضي وشرحه النووي أو المحلي على هذا. فنقول الخلاصة في الموضوع أن المسألة مسألة اتباع، فأما النبي صلى الله عليه وسلم فنحن نتبعه، وأما الشافعي فنقلده، وأما أحمد ومالك فنقلدهم. هذا هو التقليد. ففي فرق بين التقليد والاتباع. الاتباع اتبع كتاب الله سنة رسوله، أما
التقليد فأقلد عالما، وكان الشافعي يقلد فقال قلت هذا القول تقليدا لعطاء. والإمام أحمد قلد سفيان بن عيينة في مسائل. نعم. فإذا لم يعرف العالم الدليل يقلد. تفضل يا شيخ. قال وأما الاجتهاد فهو بذل الوسع في بلوغ الغرض المقصود من العلم ليحصل له، لكنه بذل وسع محدود، ما يجلس طول حياته يقول لا هذه المسألة سأبحثها طول حياتي، صلاة الجماعة واجبة ولا سنة، ويجلس طول حياته كل يوم يقول يمكن يطلع لي دليل، يمكن يطلع لي دليل، فيجلس 10 سنوات وهو يمكن يطلع لي دليل. لا، ابحث المسألة مرة واحدة ظهر لك فيها قول خذ بهذا القول بدون أن تعاني في قضية احتمال أن يظهر لي دليل جديد. انتبهوا لهذه العبارة، احتمال يظهر لي دليل، إذن أؤجل فاجلس 30 سنة 20 سنة على رأي واحد، لا مو صحيح. نعم تفضل يا شيخ. قال والمجتهد إن كان كامل الآلة كاملة. قال والمجتهد إن كان كامل الآلة في الاجتهاد كما تقدم فإن اجتهاد في الفروع وأصاب هذه المسألة من أشهر المسائل في باب الاجتهاد، اسمها التصويب والتخطئة. خلاص، اسمها التصويب والتخطئة، مسألة كبيرة طويلة الذيل وعليها نقاشات تطول، وألف فيها رسالة دكتوراه ألفها واحد في جامعة الإمام أظن من أهل جيزان، إما اسمه الظلمي أو الخضي، اسمه قريب من هذا نسيت، كتب فيها مجلدين هذه المسألة اللي أمامكم. فعلى كل حال المجتهد أو الاجتهاد عندي أصول وفروع، عندي الإيمان بوجود الله، هل يحتاج إلى اجتهاد؟ لا. إذن بالإجماع أن يعتبر ماذا؟ هذه المسألة متقررة والمخالف فيها كافر. الإيمان برسالة محمد صلى الله عليه وسلم المخالف فيها كافر، ولذلك ويدخل النار ويعاقب حتى لو اجتهد، لأن هذه مسائل كبرى، مسألة التوحيد لا إله إلا الله المخالف فيها كافر، لو نعبد صنم أو طاف بقبر فالمخالف فيها كافر. لكن الاجتهاد في الفرعيات، انتهينا من هذه المسألة الأولى اللي هي في العقائد. تعالوا معي إلى الفرعيات، مسألة مثلا زكاة الحلي اللي قلتها قبل شوية، أو مسألة حكم النكاح الواجب ولا سنة، وفي خلاف ونقاش يطول بين ليش العلماء في هذه المسائل. فهل اجتهد فلان ورجح له أن النكاح واجب، واجتهد فلان ورجح له أن النكاح سنة، هل واحد منهم غلطان والثاني صح؟ هل المصيب واحد والبقية مخطئون؟ مسألة فيها 10 أقوال، هل ال9 الأقوال كلها غلط واحد صح؟ طبعا غير معين ما أدري من هو، لكن واحد صح، أو أن كلهم مصيبون. فهمت المسألة؟ أنا أتكلم الآن في الفرعيات، انتبهوا، زي ما ذكرنا حكم النكاح، حكم نكاح المتعة، حكم مثلا صلاة الجماعة، حكم زكاة الحلي، فيها خلافات، وأحيانا تصل 10 أقوال و15 قولا و20 قولا و50 قولا. طيب عندما أريد أن أحرر هذه المسألة أنا أنظر إلى هؤلاء العلماء على أن المصيب واحد والبقية كلهم مخطئون لأنه يصيب أمر الله وحكم الله، أم أنهم كلهم مصيبون. فبعض العلماء ذهب إلى أن المصيبة واحد والبقية مخطئون، وقالوا الحق واحد ودين الله واحد، فواحد مصيب والبقية غلطانين. واضح هذه المسألة؟ واستدلوا بالحديث اللي أمامكم في المذكرة: إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجر وأخطأ فله أجران. طيب في المذهب الثاني، خلونا على المذهب الثاني، كلهم مصيبون، كلهم مصيبون ولا في واحد مخطئ. هنا انقسموا إلى فريقين، هذا المذهب عليه المعتزلة والأشاعرة، انقسموا إلى فريقين. فبعضهم قال ما دام كلهم مصيبون أكيد أن العالم اجتهد وخرج بهذه النتيجة فهو مصيب. طيب وين حكم الله؟ أين حكم الله في ال10 الأقوال؟ قالوا حكم الله تابع لحكم المجتهد، يعني حكم الله جاء بعد حكم من؟ المجتهد فيها، فأصبح حكم الله جاي بعد ما حكم المجتهد، فحكم الله تابع لحكم المجتهد. ذهب إلى هذا الأشعري وأبو الحسن الأشعري وأبو بكر الباقلاني وجمع، ومنهم من قال لا أنا أخذ بالأشبه، والأشبه هذا على اسمه أشبه، وبعضهم قال لا هو
شبيه بالقول الأول أن حكم الله تابع لحكم المجتهد، فهو الأشبه بحكم الله، فأنا آخذ بالأشبه الأشبه لحكم الله. أولئك قدموا حكم الله حكم البشر على حكم الله، وهؤلاء قالوا نأخذ بالأشبه لحكم الله. خلاص؟ طيب والدليل فينه؟ قالوا الدليل دفين. مثلا لو جاب واحد قطعة ذهب وذهب في منطقة صحراوية ودفن فيها ليش؟ القطعة هذه وأخفاها، ثم جاءت الهواء ومسح الأرض، ثم قلنا روحوا دوروا قطعة الذهب هذه، وجينا ندور. واحد منكم يمد يده يلقى شوكة، واحد يلقى عقرب، واحد يلقى، صح ولا لا؟ واحد يلقى قطعة الذهب. هل هو قاصد ولا صدفة؟ صدفة، صح ولا لا؟ أيوة، هذا القول. فلذلك أن كل المجتهدين مصيبون، هذا قول ضعيف. أما أن الحق واحد والبقية مخطئون، فهذا مذهب الأئمة الأربعة. المذهب الأول اللي كل الذين يقولون بتصويب الجميع، هذا مذهب من؟ مذهب المصوبة. والمذهب الذي يقول كل مخطئون إلا واحد، هذا مذهب المخطئة. والراجح هو مذهب من؟ المخطئة ولا المصوبة؟ المخطئة. واضح الآن؟ إذن نخلص بالنتيجة هذه، أعطيكم إياها على عجل. الحق واحد والباقي غلط. طيب الغلطة الذي أصاب الحق الذي عند الله كم له أجر؟ له أجران. والذي أخطأ الحق الذي عند الله له أجر واحد. الأول لماذا له أجران؟ أجر على الاجتهاد وأجر على الإصابة. الثاني الذي أتى بالاجتهاد ولم يصب، أجره على إيش؟ الاجتهاد فقط. وضحت المسألة؟ تفضل يا شيخ. قال فإن اجتهد في الفروع وأصاب فله أجران، فهو له أجران على اجتهاده وإصابته، وإن اجتهد فيها وأخطأ فله أجر واحد على اجتهاده، وسيأتي دليل ذلك. طيب، بنوا على هذه المسألة مسألة أخرى، خليكم معي فيها. هل لله في كل واقع حكم؟ قالوا نعم. ليه؟ لأن المجتهد جاي بعد الله عز وجل في إصدار الحكم. بين المذهب الثاني المصوبة لا، المجتهد قبل الله عز وجل في هذا الحكم، وهذه مشكلة. تفضل. ومنهم من قال كل مجتهد في الفروع يصيب بناء على أن حكم الله تعالى في حقه وحق مقلده ما أدى إليه اجتهاده، بل يجوز أن يقال كل مجتهد في الأصول الكلامية. الأصول الكلامية اكتبوا تحتها التوحيد، لأن الجماعة شاعرة، فالإمام الجويني أشعري والإمام المحلي أشعري، فيعتمدون علم الكلام فيقولون الأصول الكلامية. نحن نقول التوحيد، العقيدة، الأصول أي العقائد. أي العقائد مصيب، لأن ذلك يؤدي إلى تسويب أهل الضلالة من النصارى بقولهم بالتثليث. اجتهد النصارى فوصلوا إلى القول بالتثليث، فهل نقول كل مجتهد مصيب؟ لا. نعم. والمجوس في قولهم بالأصلين للعالم النور والظلمة، والكفار في نفيهم التوحيد وبعثة الرسل والمعاني الآخرة، والملحدين في نفيهم صفاته تعالى كالكلام وخلقه أفعال العباد وكونه منيا في الآخرة وغير ذلك. ودليل من قال ليس كل مجتهد في الفروع مصيبا قوله صلى الله عليه وسلم: من اجتهد وأصاب فله أجران، ومن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد. واضحة المسألة؟ إذن المصيب واحد والمخطئ البقية، ولكن لهم أجر. وجه الدليل؟ وجه الدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم خطأ المجتهد تارة وصوبه أخرى، والحديث رواه الشيخان ولفظ البخاري: إذا اجتهد فحكم فأصاب فله أجران، وإذا حكم فأخطأ فله أجر. تم الكتاب والحمد لله وحده، وصلى الله على من لا نبي بعده، اللهم اغفر لنا وللمسلمين. وكان الفراغ من كتابة هذه النسخة المباركة يوم الاثنين المبارك 9 شهر صفر الحرام من شهور سنة 1120 من الهجرة النبوية، على صاحبها أفضل الصلاة والسلام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. طبعا ستوزع عليكم الإجازات، لكن يقول الآن أجزتكم، قولوا قبلنا. نعم. من كان حضر الدرس كاملا من أوله إلى آخره فيرويه عني سماعا، ومن كان فات عليه شيء وسمع شيئا فيروي السماع فيما سمع والإجازة فيما
فاته. صلى الله على نبينا محمد.